سيدي الحوت حوت سردين. هو ضروري مول السردين خاصو يعطيك شي كابايله مزروعة وسط السردين حتى كتجمدها بحال لقيتي لوزه وسط الزريعه. هاد السريديلات اسيدي جايبينهم من عند السي محمد. السي محمد poissonnerie Le Sardinier. هذا سيدي كاين في 6500 avenue Darlington في Côte-des-Neiges، راه حدا المسجد. وسريديلات ما نعاودش ليكم، انت انا ملي كنضرب السرديل هذا كترجع ليا la conscience ديالي كترجع. قال لك اسيدي دابا هاد القضية معروفة، دابا بنادم بعض المرات ملي كيجي عندك زعما كتكون تهضر مع شي حد ولا في ال coaching مثلا، كيجي شي حد وكيجي وكيكون عنده واحد شي مشكل بالنسبة ليه هو راه مشكل كبير، فهمتيني؟ وكيقول لك زعما هاد الهضرة ديال شوف le côté positif من الحاجة وهادي راه ما واكلاش اصاحبي، وتا انا راني غارق وانا راه عندي مشكل وانا راه مثلا واش فهمتي درت كسيده ولا كذا. انا نعاود لك صديقي واحد القصة ديال واحد السيد كان غادي شاد طريق في الصحراء، واش فهمتيني؟ غادي شاد طريق في الصحراء، يلاه يلاه يلاه، وكيبهبن شوية لا بانت ليه شي دار شي هذا يشوف زعما ياكل يشرب. هو كتبان ليه واحد الخيمة مبنية، واش فهمتي؟ هذاك بحال القياطن وسط الصحراء، ولكن معزولة في ديك وسط الصحراء. وهو يبدا يقرب ليها، وهو كيقرب هو يسمع بحال شي واحد عرفتي دوك اللي كيهينن، فهمتي؟ هو كيذكر وكيهينن وكيدير هذا. بقى كيقرب يقرب يقرب حتى وصل لعند الخيمة. والفضول ديالو واش قالوا ليه؟ الفضول ديالو قالوا ليه تعطل شوف شكون كاين. بلاتي نحط السردينات بعدا لا يمشي ليا العافية وانا معاك. ارى لي سيدي ملي طل اش كيلقى؟ كيبان ليه واحد الراجل كبير كبير، هو الله سبحانه وتعالى، كبير مسكين، مقطوعين ليه رجليه مقطوعين ليه يديه وعمامه ما كيشوف. واش كيدير؟ سير كيسبح وكيحمد في الله وكيقول الله سبحانه وتعالى يا ربي انا كنحمدك عطيتيني كلشي، يا ربي انا كنحمدك فضلتيني على بزاف ديال العباد ديالك، يا ربي انا كنحمدك عطيتيني خير كتير، يا ربي انا كنحمدك غرقتيني في النعم. الاخر كيطل سيديش هذا مقطوعين ليه رجليه محيدين ليه يديه عمامه كيشوف واش بارك هذا، يا ربي عطيتيني وحمد. ويقرب ليه تسمعوا السيد قال لي شكون؟ قال لي ودي ما تخافش راني غير دايز وسمعتك كتذكر وراني فضولي وصافي راني طليت، اسمح لي راني طليت وراني سمعتك كتحمد الله وكتقول لي يا ربي نحمدك على عطيتيني وفعلتي ليا وتركتي ليا. قال لي يا صاحبي انت علاش غتحمد الله؟ انت مقطوعين لك رجليك مقطوعين لك يديك عمى ما كتشوفش ما كتقدر تنوض. انا ما عرفتش بعدا شكون بعدا قايم بك في هاد الخلا هذا، شتا الخلا ما كاين معاك حتى واحد. قال لي كيفاش اللي تقول لي هاد الهضرة، تقول لي علاش غنحمد الله؟ قال لي كنحمد الله سبحانه وتعالى لان خلى لي لساني بعدا راه كنذكر به وكنحمد به الله سبحانه وتعالى. قال لي هذه نعمه، قال لي كبيرة، علاش تقول لي علاش تحمد الله؟ قال لي عايش في دنياه وكنتنفس تحت سماه وكنحمدو وكنشكرو، قال لي عندي كل خير. قال لي انت كي كدير انت كتعيش هنا في هاد الخلا والقيفار؟ قال لي راه قايم بيا ولدي، مني راه خرج دابا يصيد شتو ما عاودش رجع. الله يرحم الوالدين لا دير فيا شي خير، يا انت خارج في هاد النواحي ضرب معاك، شوف لا بال لك اودي، ما ربما يكون محتاج المساعدة ولا. قال لي راه هو اللي كيخرجني ويوكلني ويشربني ويوضيني ويعاونني تنوقف ويعاونني تنصلي ويعاونني كلشي. وداك السيد هو يخرج من الخزانة غادي وسط الصحراء، حتى كيبان ليه الدري مسكين jeune، شحمتي شاب عنده واحد 24 ولا 25، منشور فهمتيني، وحده هذوك الغراب وهذاك ميت، شوف واش كالو شي وحش ولا هذا، المهم مات. قال حتى هذا السيد دابا اللي بوحدو ولدو هو اللي قايم بيه، وهذا غنرجع عندو غنقول ليه راه ولدك مات، هذا كي غيدير وكي غي ما ولا مسكين داخت ليه ما عرفش كي. ورجع حس به الاخر اشكون، قال لي راه انا الشريف راني رجعت. قال ليه نضرا ولدي، قال ليه الشريف زعما اش قال الله سبحانه وتعالى على الصبار، وعرفوا بدا يصبر فيه. قال لي عقول مالو واش مات؟ قال لي راه مات، راه لقيتو في واحد القنت مليوح حداه الغراب وحداه هذا، راه يمكن كالو شي وحش ولا. قال لي ولدي مشى للجنة، قال لي كنطلبها ليه الصباح وعشية كنقول يا ربي لما تسهل ليه زعما يمشي للجنة. قال لي ها هو مشى للجنة وهو بار بيا، هو اللي قايم بيا، يوقفني يجلسني وكلني يشربني. قال لي الشريف انت دابا بقيتي وحدك، شكون اللي غيقوم بك، شكون اللي؟ قال لي انا ديما كنطلب عند الله سبحانه وتعالى الله يجمعني انا وولدي في الجنة، هادشي اللي كنطلب. والسيد هو كحب واحد الكحبات وبحال تزادوا عليه الكحبات، صافي هو شحرر مات. والاخر جالس حداه بقى يشوف، قال يا وانا بارك نخمم ليه شكون غيقوم بيه، ولدو مات عليه، شكون غيقوم بيه، شكون اللي غيوقفو، شكون اللي غيشربو، شكون اللي غيخرجو. الله سبحانه وتعالى دار ليه واحد التاويل ديال اللي مات ولدو مات هو، وداك الطلب اللي كان كيطلب يمشي هو ولدو للجنة هو يمكن تحقق له. وهذه الاخوان غير القصة اللي الا تمعنتي فيها غتعرف باللي الجسم ماشي هو كلشي، جسمك صحتك الجسمانية ماشي هي كلشي، اللي صحيح هو ما وراء الجسم، هو الروح، وهو الروح ديالك تبقى صحيحه. شتي الروح لا بقات صحيحه واخا يتقطعوا لك رجليك ولا يديك ولا يوقع لك ولا يمشي لك البصر ديالك ولا يمشي، الروح الا بقات صحيحه. شوف شحال من واحد كتلقاه مقطوعين ليه يديه ورجليه، والسرور والفرح اللي عنده ما كاينش عند واحد برجليه، وما كاينش عند واحد صحيح. يعني المهم صديقي هو الروح ديالك اللي تكون صحيحه، وإلا تزاد الجسم تا هو صحيح، ولكن راه ماشي handicap. C'est bon الاخوان. Donc هادي قصة لاي واحد كيعتبر راسو وقعت ليه شي حاجة وقال انا سيدي ربي ما كيبغينيش، انا كملت، انا مشات حياتي، انا وقفت، انا السعادة والطمأنينة راه في الروح، في القلب، ماشي في الجسم. الا تزاد عليها الجسم كيكملها، ولكن الاساسي هو الروح تكون نقية ومرتاحه ومطمئنه وكتحمد الله وتشكره على جميع النعم اللي عطاها. يلا خليوني نكمل باش نطلع على سرديلاتي دابا يتحرقوا ليا. يلا السلام عليكم.